السلام عليكم الاخوان، جيسبر تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في الفيديو الجديده. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على لا دو فاريابل، غادي نهضروا على لا كوفاريونس وكذلك لو مويان مارجيان، الطريقه ديال الحساب ديالو. اول حاجه القاعده ديال لا كوفاريونس هي هذه، كنهضروا على دو فاريابل. عندنا واحد الفاريابل اكس ولا فاريابل ايكغيك. هذه هي القاعده. كنديروا هو لا سوم ديال اكس اي موان اكس بار عاملاش ايكغيك اي موان ايكغيك بار، وكنقسموا على ان. كنقسموا على ان في الحاله فاش كيكون عندنا لا بوبولاسيون، كنقسموا على ان موان زان في الحاله فاش كنخدموا على الشونتيوناج. غناخذوا هذا الجدول. عندنا هادو هما لي زيكس علاش خدامين، وهنا دي زيكغيك. اول حاجه غنبداو اننا نحسبوا ايكغيك بار، اكس بار، ايكغيك بار اللي هو لو موين. يعني الطريقه باش كنحسبوا لو موين هذه ديجا تعرفنا عليها في لا فيديو اللي دازو. اللي مازال ما عرفش انه ممكن يتفرج داك لا فيديو باش انه يكمل معنا. دونك هذا هو لو موين. نديرو سيليكسيون على هذا الشكل. كاين خصنا اننا نديرو $1. نديرو واحد $1 على هذا الشكل باش أننا نفيكسيو هاد إكس بار على هاد الشكل. دونك هذا هو إكس بار. غنحسبو كذلك لو مويان ديال لي زيكغيك بنفس الطريقة اللي عطانا هو 7. كنديرو غير هاد $1 باش أننا نفيكسيو لو مويان، هاد لو مويان باش أنه يبقى هو هذا بهذا الشكل. دونك شنو نحسبوا اكس اي موان اكس بار. من الاحسن انكم ديروا هذا الطابلو حسن. هادو هما لي زيكس، هادو هما اكس بار. دونك شنو كيساوي عندنا؟ هذا كيساوي عندنا هذا ناقص هذا. يعني بنفس الطريقه غادي نديروا هادشي كامل. ما كيهمناش انه تخرج اشاره سالبه ولا اشاره موجبه، اهم حاجه اننا نخرجوا الحساب. هذا كذلك كيساوي شنو؟ ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار على هذا الشكل. عطانا ناقص 4، ماشي مشكل. دونك ها هو هذا مزيان على هذا الشكل. دونك غادي نجيو دابا لهذا. شنو كيساوي؟ كيساوي هو الضرب بين اكس اي ناقص اكس بار ضارب ايكغيك اي ناقص ايكغيك بار. كيساوي عندنا شنو؟ الضرب ديال هذا غادي نضربو في هذا، كيساوي عندنا 8. دونك غنديرو على هذا الشكل. حنا شنو بغينا؟ بغينا لا سوم ديال هذا. دونك غادي نديرو في هذه البلاصه بالضبط. بغينا لا سوم ديال اكس اي موان اكس بار عامل ايكغيك اي موان ايكغيك بار. هذا هو لاصوم ديالو. علاش غنقسمو على ان؟ ان هو شحال هو ديال هادو؟ عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك ان هنايا راه كتساوي هي 9. دونك لا كوفاريون شنو كيساوي عندنا؟ قلنا هو لاصوم ديال اكس اي موان اكس بار عامل ايكغيك اي موان ايكغيك بار هو هذا. علاش غنقسمو؟ كنقسموا على ان. حنا نقولوا بان عندنا لا بوبولاسيون نقسموا على ان، ماشي ان موان زان. ما خدامينش على الشونتيوناج، خدام مثلا على لا بوبولاسيون ونقسموا على 9. يعطينا هو 3.33. هذا هو لا كوفاريونس ديالنا. غنمشيو دابا لو كوفيسيون دو كوريلاسيون. لا كوفيسيون دو كوريلاسيون شنو كيساوي؟ القاعده ديالو كتكون على هذا الشكل. كنديروا هو لا كوفاريونس، كنديروا لا كوفاريونس في الفوق كنقسموا على ياش؟ كنقسموا على لي كارتيب ديالاش؟ ديال اكس ضارب لي كارتيب ديال ايكغيك. هذا هو الرمز ديال الكارتيب ديال اكس، هذا الرمز ديال الكارتيب ديال ايكغيك. يعني درنا هذا هو الرمز ديال لي كارتيب. يعني باش انا نبينو غنديرو من بعد التعويض. الناس يعني اللي ما عارفينش كيفاش كنحسبوا لا فاريونس ولي كارتيب، راه ممكن انكم تشوفوا لا فيديو اللي دازت، ديجا شرحنا داكشي. دابا غادي نشوفوا لا كوفاريونس ديجا حسبناه هو عندنا. دابا خصنا الكارتيب ديال اكس والكارتيب ديال ايكغيك، ولكن اول حاجه خصنا نحسبوا لا فاريونس. لا فاريونس عاد نحسبوا الكارتيب، لان لا كارتيب شنو كيساوي؟ هو لو غاسين ديال لا فاريونس. الناس اللي ما فهموش يعني شنو كنقول، راه هادشي كامل شرحنا في لا فيديو اللي داز. دونك هذا شنو كيساوي؟ كيساوي عندنا اكس موان اكس با. خصنا شنو غنديرو على بويسونس 2. مزيان. عطينا هو هذا بهذا الشكل. غنديرو هكا الشكل. هذا كذلك نفس الشيء غنديرو هذا أس 6. يعني شي حاجة اللي سهلة في الحساب. دغيا ممكن أنك تجاوب على هذا التمرين، أنه بسيط
شكل. دونك حنا شنو بغينا؟ يعني بغينا لا سوم ديالهم، يعني حنا بغينا لا سوم ديالهم. دونك هادشي كيساوي شنو؟ لا سوم ديال هذا هو هاد الشكل. نديرو هادشي هكا، هو لا سوم ديال اكس اي اكس بار البويسونس 2، هذا هو لا سوم. دونك شنو غنديرو؟ خصنا نحسبوا لا فاريونس. لا فاريونس شنو كيساوي؟ ديال اكس كنقولوا بانه اكس اي موان اكس بار على بويسونس 2 كنقسموا على ان. هو القاعده اللي عارفين باننا كنحسبوها بها لا فاريونس، هو هذا. ولا فاريونس ديال اكريك بنفس الشيء كذلك غناخذوا هذا ونقسموه على 9 او على هذا الشكل. بالنسبه للكارتيب، شنو قلنا على الكارتيب؟ وكارتيب الطريقه ديال الحساب ديالو هو لا غاسين ديال اش؟ ديال داك لا فاريونس. هذا هو الرمز ديال لا فاريونس، ها هو. دونك هذا هو الطريقه باش كنحسبوا الكارتيب. دونك شنو كيساوي عندنا؟ هذا كيساوي عندنا هو لو غاسين ديال اش؟ ديال لا فاريونس اكس. هذا كذلك بنفس الشيء غادي نديرو هكا. تحاولوا انكم نتوما تفيريفيو الحساب باش انكم يبان لكم هادشي كامل. دونك شنو قلنا القاعده؟ القاعده هو شنو؟ لا كوفاريونس غنقسموا على اش؟ الكارتيب ديال اكس ضارب الكارتيب ديال اكغيك باش انا يعطينا لو كوفيسيون دو كورلاسيون. دونك غنقول بان كيساوي شنو؟ لا فاريونس غنقسموها على اش؟ على الكارتيب ديال اكس ضارب، عفوا، كنضربوها في لو كارتيب ديال اكغيك، عطانا هو 11.67. دونك لو كوفيسيون دو كوريلاسيون عندنا عطانا هو 11.67. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا كوفيسيون ديال كوريلاسيون مع الكوفايونس. دابا غادي ندوزو لواحد لابارتي جديده في الدرس اللي هو كيفاش نحسبوا لو موين مارجينال. غناخذوا هذا الشكل اللي عندنا الى شفتوا معايا هنايا. انا مولفين اننا كنخدموا اما لوكا كونتيني ولا لوكا ديسكري. الا رديتوا معايا البال هنا غتشوفوا بان عندنا لي زيكس ولي زيغريك. عندنا لي زيكس لو دوغي دو فوفريتي، وعندنا كذلك ايغريك هو السونس دو كونتر. يعني الا شفتوا هنا عندنا ايغريك على شكل شنو؟ ايغريك هو ان كا كونتيني بانه عباره عن مجال، ولكن اكس هو راه ان كا ديسكري. لوكا ديسكري اكس هنايا اونكا ديسكري لان اعداد 4 5 6. الناس اللي عندهم مثلا الكونترا دار 4 سنين 5 سنين 6 سنين يعني. وبالنسبه عفوا الناس اللي عندهم يعني الكونترا هو اكغيك يعني بين عامين، عامين وربع سنين، عامين وست سنين بهذا الشكل. وبالنسبه هنا لا دوغي ديالها يعني شحال، يعني كاين اللي خدمه 4 سوايع 5 سوايع 6 سوايع، كاين يعني اللي كاع اكبر يعني مده هي 10 سوايع مثلا في ذاك الفورفريتي اللي دار. دونك غنحاولوا ان نحسبوا لو توتال ديالهم هنايا. هذا لو توتال عباره عن فريكونس، هذا كتعتبر عندنا هو ان فريكونس، هو لا سون ديال هادشي. هذا هو لو فريكونس، هذا بالنسبه ان فريكونس بهذا الشكل. دونك غناخذوا لي كيستيون اللي عندنا ديال كالكولي لو موين لو سومون دي كليون. هنا خصنا نحسبوا لو موين. ردوا معايا البال باش نعطيكم القاعده ديال لو موين. هنا حنا كنا شنو كنديروا بالنسبه لو موين؟ انا القاعده ديال الموين هو لا سوم ديال اكس اي، لا سوم ديال اكس اي موان عفوا سور ان. قاعده واحده اخرى هو لا سوم ديال اكس اي سور سي اي اللي هو لو سونتر. هادشي كنقسموه على ان. هادو هما القواعد اللي عندنا بالنسبه كيفاش كنحسبوا لو موين مارجينال. القاعده ديالو هو لا سوم ديال اش؟ ديال سي اي ضارب لا سوم ديال اش؟ ضارب لا سوم ديال اف اي لو سونتر فوا لو فريكونس. هذه هي القاعده باش اننا كنحسبوا هذا. نجيو دابا خصنا اول حاجه نديروها هو نحسبوا لو سونتر. دونك هذا خصنا نحسبوا لو سونتر ديالو. لو سونتر هو كنديروا هاد لو بورن زائد هاد لو بورن كنقسموا على جوج.
باش نشوفوا لو السونتر ديالو. دونك غناخذوا 0 زائد 2 نقسموه على 2، 2 زائد 4 ونقسموه على 2، 4 زائد 6 نقسموه على 2. وهنا غناخذوا الفريكونس، هذا هو الفريكونس. ولكن رديتوا البال معايا انا الفريكونس كيفاش كتكون نسبه مئويه. دونك هذا خصنا نقسموه على 100. هذا كيساوي هو 0.14. هذا هو 0.17، 0.2، 0.33، 0.16. نحاولوا اننا نديروا هذا الشيء كامل في هذا الجدول اللي كاين قدامنا هنايا. اول حاجه نحسبوا له السونتر هنايا، غنديروا هنايا لو سي اي. دونك لو سونتر الاول شنو هو؟ هو صفر. غنديروا بين قوسين باش انه يكون باين. هو صفر زائد جوج، وهذا الشيء خصنا نقسموه على ايش؟ على جوج. مزيان، نزيدو يساوي هنا. دونك هذا هو لو سونتر الاول. نفس الشيء غادي نديروا هذاك الشيء الاخر، يعني نديروا جوج زائد 4 ونقسموا على جوج، غادي يعطينا هو 3. 6 زائد 4 نقسموا على جوج هو 5. 6 زائد 10 غادي يعطينا هو 16 ونقسموا على جوج هو 8. ناخذوا 10 زائد 14 هو 24 ونقسموا على جوج هو 12. بالنسبه هنا خاصنا داك لو فريكونس، غناخذوا لو فريكونس ديال هذا قلنا هو 0.14. الثاني هو 0.17، والثالث هو 0.2، وهذا الاخر هو 0.33، والاخر هو عفوا 0.16. مزيان، نحاولوا اننا نديروا بهذا الشكل. وكنقربهم شويه هنايا باش انهم يجيو اون فاس مع هادو باش ما نتلفوش. دونك شنو قال لنا في القاعده؟ هو لا سوم ديال سي اي عامل ضارب اف اي. دونك شنو غنديروا؟ غناخذوا هذا هو سي اي غادي نضربوا، ولكن قال لك بين المجموع ديالهم. دونك غنضربوا هذا في اف اي، غنديروا هذا يعني السي اي غادي نضربوها فاش؟ في اف اي. مزيان، في الفريكونس ها شحال كيساوي. دونك غنديروا على هذا الشكل. هذا هو. ولكن شنو بغاو لينا؟ بغاو لا سوم ديالهم يعني المجموع ديالهم. يعني دابا خصنا نجمعوا هنايا نديروا لا سوم ديالهم. دونك هادشي شنو كيساوي؟ هو لا سوم ديال هذا الضرب بين الفريكونس وهذا. دونك لو موين في هذه الحاله، لو موين مارجينال شنو كيساوي عندنا؟ هو 6.21. هذا هو لو موين. هذه هي الطريقه باش كنحسبوا لو موين مارجينال. هذه هي الطريقه كديروا يعني كما قلت لكم هو لا سوم ديال اف اي ضارب سي اي، يعني لو سونتر كنضربوا. علاش؟ لان هنا عندنا واحد لوكا اللي هو مشروك بين كونتيني وديسكري. عندنا هذا لوكا ديسكري وهذا ان كا كونتيني. دونك هادشي اللي كاين في هذا لا كيستيون الاول. دابا غادي ندوزو باش نشوفوا لا كيستيون الثاني شنو فيه. قال لك دون لو طابلو دو ديستريبيسيون كونديسيونيل، قال لك الفريكونس باش بلو بورسونتاج دي كليون ايون ان فوفري موبيل دان دوغي ماكسيم. يعني لو ماكس هو 6 سوايع. نرجعوا هنايا. قال لك بغاو يعني لو ماكس يعني ديال الناس مثلا لانهم كونسوم مثلا 6 سوايع يعني لا دوغي. دونك الا جينا هنا نشوفوا فين، يعني عندنا هنا 4 سوايع، يعني هنا 5 6. دونك لو ماكس يعني لو وصلنا للماكس كاع بهذا الشكل، يعني لو ماكس الا وصل كاع داك لو ماكس غادي يوصل 6. يعني 6 هو لو ماكس ديالو. عفوا غتكون 6 لتحت ماشي الفوق، يعني ما فيش 6. يعني لو ماكس كاع ديالو هو 6. غنجيو ناخذوا على هذا الشكل باش نبينوها هنايا. يعني لو ماكس هو 6. دونك هو هنايا هذا هو لو ماكس. دونك شنو غناخذوا؟ غناخذوا هادشي كامل هنايا. نحاول ان ناخذهم كاع نيشان. قال لك لو ماكس هو 6 سوايع. دونك غناخذوا على هذا الشكل. ندير هذا كوبي، غنجيبوه هنايا غنديرو كولي. كنسمحو كذلك هاد الجوج. نديرو بحال هكا. حتى هو هذا قال لك يعني لو ماكس كاع اللي واصل هو 6. ناخذو بهذا الشكل. يعني هذا الشكل.
يعني لو ماكس هو 6، يعني الفريكونس كاع مثلا كبر هو 6. دونك شنو غنديرو، غنجيو نعاود عاوتاني التوتال، يعني عاوتاني هادشي كامل خصنا نجمعو التوتال، يعني الشتان كامل خصنا نجمعو ليه التوتال ديالو. هذا عبارة عن فريكونس. مزيان، هو فريكونس. حاولوا كذلك أن نديرو واحد الحاجة، نجمعو التوتال ديال هادشي كامل عاوتاني، حيت غنبغيو باش نحسبوا الفريكونس غولاتيف. دونك يعني المجموع ديالهم هو 28، هذا ان فريكونس 28. ولكن هما شنو بغاو، قال لك لو ماكس هو، ولكن بغينا بالبورسونتاج. دونك شنو غنديرو، خصنا نحسبوا الفريكونس غولاتيف. كيفاش كنحسبوا الفريكونس غولاتيف؟ يعني في ستاتيستيك ديجا عرفنا انا كناخذوا داك مثلا اف اللي عندنا، يعني داك لو فريكونس وكنقسموه على التوتال، كناخذوا الفريكونس وكنقسموه ديما على التوتال، كيكون على هذا الشكل. حنا بغينا مثلا هي جوج اعداد من بعد الفاصله، ناخذوا غير جوج اعداد من بعد الفاصله. مزيان، نفيكسيو هذا البروتورال ديالنا. مزيان، نحاول اننا نديرو هذا الشكل. دونك نشوف واحد الطريقه، نحاول اني نخدم وحده بوحده. غيكون على هذا الشكل. اعتذر على طولنا عليكم شويه. دونك ولكن شنو بغينا هذا الفريكونس يكون بالبورسونتاج. دونك خصنا نردوه بالنسبه للمئويه. الا جينا حسبنا هذا نلقى بان 100%. دونك هذا الشيء اللي عندنا، يعني هذا هو البورسونتاج. دونك غادير بان هذا هو اف اي. دونك هذا الشيء اللي كان الاخوان بالنسبه لهذا الفريكونس. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله.